في هذه الحصة راح نطرقوا إلى حساب المساحات. بعد ما شفنا الدوائر الأصلية والمكاملة، اليوم راح نطرقوا إلى حساب المساحات. وأول شيء اللي راح نطرقوا له هو التفسير الهندسي للتكامل. التفسير الهندسي للتكامل. احنا ماذا نعني بالتكامل؟ إذا كان من أجل كل إكس ينتمي إلى المجال AB، إذا كان من أجل كل إكس ينتمي إلى المجال AB f لإكس أكبر أو يساوي الصفر، أكبر أو يساوي الصفر، أي المعنى CF فوق محور الفواصل، فوق محور الفواصل في المجال AB، في المجال AB. إذا كان من أجل كل إكس ينتمي إلى AB اف إكس موجب، أي أن CF فوق محور الفواصل في المجال AB، فإن التكامل من A ل B ل f إكس dx، التكامل من A ل B ل f إكس dx هو مساحة الحيز A من المستوي المحدود بالمنحني CF الممثل للدالة F، الممثل للدالة F، محور والمستقيمات الثلاثة نعطون، والمستقيمات الثلاثة التي معادلاتها Y يساوي صفر اللي هو محور الفواصل، X يساوي A اللي هو مستقيم عمودي، Y يساوي A اللي هو أيضا مستقيم عمودي، اللي هو أيضا مستقيم عمودي. ونرى هذا في الصورة. نلاحظ هنا بأن المنحني كله فوق محور الفواصل، المنحني كله فوق محور الفواصل، بمعنى أنه من أجل كل إكس ينتمي إلى AB للمجال AB عندنا f لإكس أكبر أو يساوي الصفر. في هذه الحالة هذا المساحة التكامل هذا تكامل من A ل B ل f إكس dx، تكامل من A ل B ل f إكس dx هو مساحة المساحة هذه بالطبع، مساحة هو مساحة الحيز المستوي المحدود بالمنحنى CF والمستقيمة الثلاثة التي معادلاتها Y يساوي صفر، X يساوي A و X يساوي B. هذا هو. إذا الحذري لازم تكون f لإكس لازم يكون أكبر أو يساوي الصفر. إذا كان من أجل كل إكس ينتمي إلى AB f لإكس أكبر أو يساوي الصفر، أي CF فوق محور الفواصل في هذا المجال، فإن التكامل هذا من A ل B ل f لإكس dx هو مساحة الحيز المستوي المحدود بالمنحنى والمستقيمة الثلاثة التي معادلاتها Y يساوي صفر، X يساوي A و X يساوي B. علاش قاعد نأكد على هذا؟ لأن في بعض الأحيان في بعض الامتحانات يطلب منا باش نفسروا هندسيا تكامل معين. يقولنا ما هو التفسير الهندسي لهذا التكامل؟ في هذه الحالة راح نقولوا إذا كان بالطبع يحقق الشرط اللي ذكرنا، نقولوا بأنه هو مساحة الحيز المستوي المحدود بالمنحني CF
الممثل للدالة اف، والمستقيمة الثلاثة التي معادلتها y يساوي صفر، x يساوي a، y يساوي b ماشي a، y يساوي b. بالطبع هذا إذا كان عاد التكامل من a ل b ل f x dx، تكامل من a ل b ل f x dx، راح نشوفوا حالات واحدة خلاف فيما بعد. إذا راح نشوفوا الآن حساب مساحة حيز مستوي، يعني هذه المرة السؤال المباشر احسب مساحة الحيز المستوي المحدود بمنحنى ومستقيمات ثابتة. إذا لتكن f دالة مستمرة وموجبة على المجال E، وموجبة على المجال E. المنحنى سي اف فوق محور الفواصل بالطبع، وحدة المساحة اللي راح نعبروا عليها بي ا، نقصد بها وحدة المساحة، هي مساحة المستطيل الذي طول ضلعيه طويلة E وطويلة G وطويلة G، معناها بأن المساحة تاعها هي طويلة E في طويلة G. مساحة الحيز المستوي المحدود للمنحنى سي اف والمستقيمة الثلاثة التي معادلتها y يساوي صفر، x يساوي a و x يساوي b، بالطبع a أقل من b، هي a تساوي تكامل من a ل b، هي تكامل من a ل b ل fx dx، ل fx dx، ل fx dx. لfx dx. بالطبع مادام التفسير الهندسي تاع التكامل من a ل fx dx هو مساحة هذا الحيز، إذا مساحة الحيز هي التكامل من a ل fx dx مضروبة في وحدة المساحة، النتيجة تاع التكامل مضروبة في وحدة المساحة، بالطبع بشرط أن تكون fx موجبة في المجال a b ولا في المجال e اللي يحتوي على a و b. ملاحظة هذه المساحة هي مساحة الحيز المستوي مجموعة النقاط M ذات الإحداثيات x y، حيث x محصور ما بين a و b و fx محصور ما بين صفر و y. راكم تلاحظوا بأن fx موجب، إذا نقدروا نعبروا عليها هكذا: مساحة الحيز المحدود بالمنحنى سي اف والمستقيمات الثلاثة التي معادلتها y يساوي صفر، x يساوي a و x يساوي b، أو نعبروا عليها بأنها هي مجموعة النقاط M ذات الإحداثيات x y، حيث x محصور ما بين a و b و fx محصور ما بين صفر و y، وهي بالطبع نفسها. الآن راح نتساءلوا يكون المنحنى تحت محور الفواصل، يكون المنحنى تحت محور الفواصل، كيف نحسبوا المساحة؟ وهذه هي الحالة با تاعنا، الحالة با تاعنا. راح نشوفوا إذا هذه الحالة. إذا لتكن اف دالة مستمرة وسالبة على المجال E، معناها هذه المرة اف اكس أقل أو يساوي صفر. المنحنى هذه المرة سي اف تحت محور الفواصل، كله تحت محور الفواصل. في هذه الحالة مساحة الحيز المستوي المحدود بالمنحنى سي اف والمستقيمة الثلاثة التي معادلتها y يساوي صفر، x يساوي a و x يساوي b، هي ناقص هذه المرة التكامل من a ل b ل fx dx مضروبة في وحدة المساحة. علاه ناقص؟ لأننا شفنا من قبل الخاصية من خواص التكامل، شفنا بلي إذا كان f ل x أقل من الصفر، أقل أو يساوي الصفر، فإن في المجال بالطبع في المجال AB فإن التكامل من A ل B ل fx dx أقل أو يساوي الصفر. إذا كان fx سالبة راح يكون التكامل سالب، وحنا بالطبع نعرفوا بلي المساحة هي عدد حقيقي موجب، هي عدد حقيقي موجب، وبالتالي ما تقدرش تكون هذه، ما تقدرش تعبر على المساحة. إذا في الحالة وين fx أكبر يساوي صفر راح تعبر على المساحة، لهنا ما تعبرش على المساحة. إذا كيف نحسبوا المساحة؟ راح نزيدوا نضربوا النتيجة هذه في ناقص واحد،
باش نوجدوا مقدار المساحه تاعها. اذا عندما يكون المنحنى كله تحت محور الفواصل في المجال ا بي، المساحه تساوي ناقص تكامل من ا ل بي لاف اكس دي اكس مضروبه في وحده المساحه، مضروبه في وحده المساحه. نعيد ان وحده المساحه هي وحده اطوال محور الفواصل مضروبه في وحده اطوال محور الطراطيف. وبالطبع هذه المساحه نقدروا نعبروا عليها بطريقه واحده خلاف، هي مساحه الحيز المستوي مجموعه النقط ام ذات الاحداثيات اكس واي، حيث اكس محصور ما بين ا و بي كيف و هذه المره اف اكس اقل او يساوي من واي، اقل او يساوي من الصفر، اقل او يساوي من الصفر، اقل او يساوي من الصفر. هذه فقط نصلحوها، هذه راح تكون واي هنا اف اكس، هنا اف اكس، واي اقل او يساوي من اف اكس. هي اذا مجموعه النقط ام ذات الاحداثيات اكس واي، حيث اكس محصور ما بين ا و بي و اف اكس اقل من واي، اقل او يساوي الصفر، اقل او يساوي الصفر. اذا هذا فيما يخص حساب المساحه عندما يكون المنحنى فوق محور الفواصل، وعندما يكون المنحنى تحت محور الفواصل، عندما يكون المنحنى تاعنا تحت محور الفواصل. إذا في الحالة الأولى هي مجموعة النقط ام ذات الإحداثيات اكس واي، حيث اكس محصور ما بين ا و بي و واي محصور ما بين صفر و اف اكس، في حين هنا عندنا اف اكس اقل او يساوي من واي، اقل او يساوي من الصفر، اقل او يساوي من الصفر. إذا هذا فيما يخص هاتين الحالتين. ولكن عندنا حالات أخرى، اللي نقدروا نزيدوا نشوفوها فيما يلي، أو الحالة هذه. حنا هضرنا على الحالة وين المنحنى يكون فوق محور الفواصل، بعدنا هضرنا على الحالة وين يكون المنحنى تحت محور الفواصل. ممكن نسأل وكون يكون جزء من المنحنى تحت محور الفواصل وجزء من المنحنى فوق محور الفواصل، جزء من المنحنى فوق محور الفواصل وجزء من المنحنى تحت محور الفواصل. إذا المنحنى سي اف في أجزاء من المجال اي فوق محور الفواصل، وفي أجزاء أخرى من المجال اي تحت محور الفواصل. في هذه الحالة نجزئ المجال اي إلى مجالات جزئية تكون فيها إشارة الدالة اف ثابتة. مثلا هنا اف اكس سالبة، هنا اف اكس موجبة، هنا اف اكس سالبة، هنا اف اكس موجبة. ثم نطبق عليها أحد التعريفين. إذا في الجزء اللي يكون فيها المنحني فوق محور الفواصل راح تكون هي التكامل من ا ل بي لاف اكس دي اكس، وفي المجالات اللي يكون فيها المنحني تحت محور الفواصل راح تكون ناقص التكامل من ا ل بي لاف اكس دي اكس. وراح نشوفوا في المثال هذا وفي الرسمه هذه، في الرسم المقابل، حابين باش نحسبوا المساحه الملونه كما يلي. اذا كيف نحسبوا راح تكون راح نجزئوا المجال تاعنا اللي هو بالطبع المجال تاعنا حسب المساحه المعرفه كما يلي. اذا مساحه الحيز المستوي المحدود
المنحني سي اف، ودائما والمستقيمات الثلاثة التي معادلاتها y يساوي صفر، x يساوي a، و x يساوي b. حابين باش نحسبوا المساحات. إذا كيف راح نحسبوا المساحة هذه a تساوي، راح نجزء المجال تاعنا إلى 1 2 3 4 مجالات. عفوا y يساوي صفر، x يساوي ناقص b لأننا عندنا ا و b، و x يساوي 2 b، و x يساوي 2 b. إذا راح تكون التكامل من ناقص b إلى ناقص b على 2 بالناقص، لأن المنحنى تحت محور الفواصل، إذا نضربوها في ناقص 1 تاع اف اكس دي اكس، زائد تكامل الجزء الثاني يعني المجال الثاني، تكامل من ناقص b على 2 إلى b على 2، من ناقص b على 2 إلى b على 2 لاف اكس دي اكس. علاش هزيناها هنا بالزايد؟ لأن المنحنى فوق محور الفواصل. الجزء الثالث المنحنى تحت محور الفواصل، إذا نضربوها في ناقص 1، إذا التكامل من b على 2 ل 3 b على 2 ل اف اكس دي اكس. وأخيرا المجال الرابع وين المنحنى فوق محور الفواصل راح تكون بالطبع زائد التكامل من 3 b على 2 إلى 2 b لاف اكس دي اكس، لاف اكس دي اكس. وبالطبع إذا كان عندنا اف اكس هنا باينة بلي منحنى دالة كوسينوس، دونك ودالة أصلية تاع كوسينوس اكس هي سينوس اكس، وبعد ما علينا من غير نعوض، إذا في هذا الرسم راكم تلاحظوا بأننا جزأنا المساحة إلى 4 مساحات، 2 أجزاء تحت محور الفواصل، 2 أجزاء فوق محور الفواصل. الأجزاء اللي تحت محور الفواصل سبقناهم بالناقص، والأجزاء اللي فوق محور الفواصل سبقناهم بالزايد. بالطبع النتيجة مضروبة في وحدة المساحة، النتيجة مضروبة في وحدة المساحة. إذا نقدر ننهي. راح نزيد نعرفكم. إذا هي ناقص تكامل من ناقص بي ناقص بي على 2 لاف اكس دي اكس، زائد تكامل من ناقص بي على 2 بي على 2 لاف اكس دي اكس، ناقص تكامل من بي على 2 ل 3 بي على 2 لاف اكس دي اكس، زائد التكامل من 3 بي على 2 ل 2 بي لاف اكس دي اكس مضروبة في وحدة المساحة. الآن راح نزيدو نشوفوا حالة أخرى، وهي مساحة الحيز المستوي المحدد بالمنحنى سي اف والمنحنى سي جي، ويمكن أن يكون السي جي مستقيما، يعني حتى يعني ماهوش بالضرورة منحني ما. والمستقيمين لديهم معادلتيهما اكس يساوي ا و اكس يساوي ب. لهنا أيضا راح نميزوا ما بين تقدروا نقولوا 3 حالات. إذا كان المنحنى فوق سي اف فوق سي جي، وإذا كان سي اف سي جي فوق سي اف. إذا واش نلاحظوا؟ إذا كان سي اف فوق سي جي، إذا كان سي اف فوق سي جي واش يصبح عندنا؟ يصبح عندنا المساحة تاع المحدودة بالمنحني والمنحني سي اف والمنحني سي جي، والمستقيمين لديهم معادلتهما اكس يساوي ا و اكس يساوي بي، علما ان سي اف فوق سي جي. في هذه الحالة المساحة هي تكامل من ا ل اف اكس ناقص جي اكس، اف اكس ناقص جي اكس، لان سي اف فوق سي جي دي اكس مضروبة في وحدة المساحة. وبالطبع العكس راح تكون
تكامل من ا ل ب يجي لاكس ناقص اف لاكس دي اكس. واذا كان بالطبع جزء من المساحه يكون فيها سي اف فوق سي جي وجزء من المساحه يكون فيها سي اف تحت سي جي، راح نجزئوا هذه المساحه الى جزئين، والجزء اللي يكون فيه سي اف فوق سي جي نزو تكامل من ا ل ب ل اف اكس ناقص جي ل اكس دي اكس، والجزء اللي يكون فيها المنحنى سي اف تحت سي جي تكون المساحه هي تكامل من ا ل ب لجي ل اكس ناقص اف ل اكس دي اكس. وربما نطرقوا الى الحاله الخاصه وين يكون واحد من المنحنيات هو مستقيم، واحد من المنحنيات هو مستقيم. بالطبع راح تكون اذا مساحه الحيز المستوي المحدود بالمنحني سي اف والمستقيمات الثلاثة التي معادلاتها y يساوي ا اكس زائد بي، ولا الفا اكس زائد بيتا، اكس يساوي ا و اكس يساوي بي. هي في هذه الحالة ألف إذا كان سي اف فوق دلتا المستقيم الذي معادلته y يساوي ا اكس زائد بي، ا في هذه الحالة تساوي التكامل عفوا الفا اكس زائد بيتا من ا ل اف اكس ناقص الفا اكس زائد بيتا، يعني ناقص y دي اكس، وحدة مساحة، وحدة مساحة. والحالة الأخرى إذا كان سي اف تحت دلتا، بالطبع في هذه الحالة ا تساوي تكامل من ا ل ب ل الفا اكس زائد بيتا ناقص اف اكس دي اكس، وحدة مساحة، وحدة مساحة. بالطبع هنا راح تكون الشكل تاعها كما يلي. المساحة اللي نهضروا عليها هي هذه، هذا هو الدلتا، هذا هو سي اف، هنا هذا هو الدلتا، هذا هو سي اف، وهذه هي المساحة المطلوبة، المساحة المطلوبة. إذا هذا فيما يخص الحالات اللي نحتاجها لحساب المساحات. والآن راح نديروا بعض التطبيقات، راح نرجع لبعض التطبيقات. راح نشوفوا تمرين 23 من الصفحة 185 من الكتاب المدرسي. تمرين رقم 23 من الصفحة 185 من الكتاب المدرسي. في الحالات الأربع التالية احسب مساحة الحيز الملون مقدرة بوحدة المساحات، مقدرة بوحدة المساحات. إذا في الحالة الأولى عندنا بالطبع الدالة تاعنا هي الدالة اف التي إذا اكس ترفق 2 على اكس ناقص 2 لكل مربع، ويطلب منا باش نحسبوا المساحة الملونة. المساحة الملونة أول شيء
راح نلاحظوا باللي اف اكس راهي موجبه سواء جبريا نشوفوها باللي موجبه 2 على اكس ناقص 2 كل مربع ديما موجبه، او في الرسم نشوفوا باللي المنحنى فوق محور الفواصل. المنحنى راه فوق محور الفواصل. إذا الحالة الأولى الدالة اف المعرفة بأف إكس تساوي 2 على إكس ناقص 2 لكل مربع. عندنا بالطبع اف معرفة ومستمرة على المجال ناقص ما لا نهاية 2 على المجال ناقص ما لا نهاية 2 وأكثر من هذا، وإف إكس أكبر تماما من الصفر في هذا المجال، وإف إكس أكبر تماما من الصفر في هذا المجال. إذا المساحة المطلوبة أ تساوي التكامل من، نشوفوا هنا نقارنوه مع هذا، إذا كان اعتبرنا هذا ناقص 1 راح تكون التكامل من ناقص 1 لواحد، من ناقص 1 لواحد تاع اف اكس دي اكس وحدة مساحة، وتساوي إذا التكامل من ناقص 1 لواحد ل 2 على اكس ناقص 2 لكل مربع دي اكس. واش نلاحظوا هنا؟ نلاحظوا بلي المشتقة تاع اكس ناقص 2 هي 1 وحنا عندنا 2 حسب خواص التكامل نقدروا نخرجوه، دونك تولي التكامل من ناقص 1 لواحد تاع 1 على اكس ناقص 2 لكل مربع دي اكس. المشتقة تاع اكس ناقص 2 هذه المرة هي 1. إذا راه واش راح يكون عندنا؟ راح تكون عندنا هذه العبارة من الشكل اش فتحة لإكس على اش لإكس أس ان، اش فتحة لإكس على اش لإكس أس ان، اش فتحة لإكس على اش لإكس لكل أس ان. قلنا أن الدالة الأصلية تاعها هي ناقص 1 على ان ناقص 1 في اش لإكس لكل أس ان ناقص 1. الدالة الأصلية تاع اش فتحة لإكس على اش لإكس أس ان عدد طبيعي غير معدوم لا يساوي 1. الدالة الأصلية تاعها هي ناقص 1 على ان ناقص 1 اش لإكس أس ان ناقص 1. عندما نطبقوا هنا بالطبع راح تصبح عندنا 2. الدالة الأصلية هي ناقص 1 على اكس ناقص 2، لأن 2 ناقص 1 يساوي 1. من ناقص 1 إلى 1. نعوضوا المرة الأولى بواحد راح تصبح عندنا 1. لماذا؟ لأن 1 ناقص 2 هي ناقص 1. 1 على ناقص 1 ناقص 1 مسبوقة بالناقص تمد لنا 1. المرة الثانية نعوضوا بناقص 1. ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 مسبوقة بالناقص تولي 1 على 3 والناقص تاع التكامل 1 على 3. إذا واش نوجدوا 2 على 3 مضروبة في 2، إذا 4 على 3 وحدة مساحة. 4 على 3 وحدة مساحة. هذا إذا فيما يخص الحالة الأولى. ونعديو إلى الحالة الثانية. نعديو إلى الحالة الثانية. واش عندنا في الحالة الثانية؟ عندنا إذا الحالة الثانية عندنا الدالة جي المعرفة بجي لإكس تساوي ناقص 5 إكس مربع في إكس مكعب ناقص 1 في إكس مكعب ناقص 1. بالطبع جي دالة معرفة ومستمرة
على المجال ناقص ما لا نهاية 2 وأكثر من هذا جي دي إكس موجب وجي دي إكس موجبة. نلاحظ بأن المنحنى في المجال هذا كله فوق محور الفوز، كله فوق محور الفوز. إذا المساحة واش راح تصبح؟ المساحة A1 تساوي التكامل من 0 إلى 1 من 0 إلى 1 لجي دي إكس دي إكس لجي دي إكس دي إكس، وتساوي تكامل من 0 لواحد لناقص 5 إكس مربع في إكس مكعب ناقص 1 دي إكس، وتساوي نقدروا نخرجوا ناقص 5 في تكامل من 0 لواحد لإكس مربع في إكس أس 3 ناقص 1 دي إكس. ولكن إذا كان اعتبرنا إكس مكعب ناقص 1 هي أش دي إكس، هي أش دي إكس، المشتقة تاعها هي 3 إكس مربع. حنا عندنا من غير إكس مربع، إذا باش نظهروا المشتقة نقدروا نضربوا في 3 ونقسموا على 3. نضربوا في 3 ونقسموا على 3. علاه ضربنا في 3؟ باش نبينوا مشتقة إكس مكعب ناقص 1. علاش قسمنا على 3؟ باش ما تغيرش العبارة تاعنا، باش ما تغيرش العبارة تاعنا. الآن صبحت الأمور واضحة. تساوي إذا ناقص 5 على 3 في، إذا لهنا الدالة الأصلية تاع أش فتحة لإكس في أش لإكس أس أن، دالة أصلية تاع أش فتحة لإكس في أش لإكس لكل أس أن هي أش لإكس أس أن زائد 1 على أن زائد 1 على أن زائد 1. إذا الدالة الأصلية هي ناقص عفوا الدالة الأصلية هي إكس أس 3 ناقص 1 لكل مربع، هكذا لكل مربع، لأن كانت الأس كان 1 على 2 على 2. بالطبع كنا قادرين نديروها بطريقة واحدة خلاف، كنا قادرين ننشروا هذه العبارة ومن بعد نلقاو دالة أصلية. إذا من 0 إلى 1. هاي نعوض المرة الأولى ب1. عندما نعوض ب1 نلقاو 0 بالضبط. ناقص عندما نعوض ب1 نلقاو 0. 0 في ناقص 5 على 3 ناقص 5 على ناقص، إذا 0 ناقص ناقص 5 على 3 في، راح نعوضوا ب0. 0 ناقص 1 هو ناقص 1. ناقص 1 مربع هو 1. إذا 1 على 2 1 على 2. إذا واش نوجدوا؟ نوجدوا ناقص في ناقص زائد 5 في 1 5 3 في 2 6. إذا 5 على 6 ماذا؟ وحدة مساحة. وحدة مساحة 5 على 6 وحدة مساحة. هذه إذا في الحالة الثانية. في الحالة الثانية. الحالة الثالثة. الحالة الثالثة واش هي الدالة تاعنا؟ الدالة تاعنا هي اش المعرفة ب اش دي اكس تساوي 0.5 اكس ناقص 1 زائد 1 على اكس زائد 1 على اكس. أول شيء لاحظ بأن الدالة اش معرفة ومستمرة وموجبة على المجال 0 زائد ملامية 0 زائد ملامية. إذا في هذه الحالة المساحة هي التكامل من نصف إلى 2، من نصف إلى 2 لإف لإكس دي إكس لإف لإكس دي إكس لإف لإكس دي إكس، وتساوي
التكامل من 0.5 إلى 2 ل 0.5 إكس ناقص 1 زائد 1 على إكس دي إكس. الدالة الأصلية تاع 0.5 إكس بالطبع هي 0.5 في إكس مربع على 2، يعني 0.25 إكس مربع، 0.25 إكس مربع ناقص إكس زائد لوغاريتم إكس من 0.5 إلى 2. ونعوض المرة الأولى نعوضو ب2، المرة الأولى نعوضو ب2. إذا عندنا 4 في 1 على 4، 4 في 1 على 4 معناها 1 ناقص 2 زائد لوغاريتم 2، زائد لوغاريتم 2 ناقص زائد لوغاريتم 2 ناقص عندما نعوضو ب 0.5. إذا عندنا 0.5 مربع معناها 1 على 4، 1 على 4 في 1 على 4 1 على 16، 1 على 16 ناقص 0.5 زائد لوغاريتم 0.5 ويساوي. إذا 1 ناقص 2 يعني ناقص 1 زائد لوغاريتم 2 ناقص 1 على 16، ناقص 1 على 16 زائد 0.5. لوغاريتم 0.5 هو ناقص لوغاريتم 2 مسبوقة بالناقص زائد لوغاريتم 2، زائد لوغاريتم 2 مع لوغاريتم 2 هذا، إذا زائد 2 لوغاريتم 2. إذا وناقص 1 ناقص زائد 0.5 معناها ناقص 0.5 معناها ناقص 1 على 2 ناقص 1 على 16 زائد 2 لوغاريتم 2. بعد ما نوحدوا المقامات هذه 8 على 16 إذا ناقص 9 على 16 إذا يساوي ناقص 9 على 16 زائد 2 لوغاريتم 2، زائد 2 لوغاريتم 2. هذا إذا فيما يخص الحالة الثالثة. نعطيكم وقت. وننتقل إلى الحالة الرابعة. الحالة الرابعة بالطبع إذا كان عندنا الدالة في المعرفة بفي لإكس تساوي أسية إكس على أسية إكس زائد 0.5 زائد 0.5 بالطبع في دالة معرفة ومستمرة وموجبة على المجال ناقص لا نهاية زائد لا نهاية، ناقص لا نهاية زائد لا نهاية. والمساحة تساوي تكامل من 0 إلى 2 من 0 إلى 2 في لإكس دي إكس، وتساوي التكامل من 0 إلى 2 لأسية إكس على أسية إكس زائد 0.5 دي إكس. ونلاحظوا بأن مشتق أسية إكس زائد 0.5 هو أسية إكس. إذا راهي من الشكل أش فتحة لإكس على أش لإكس، من الشكل أش فتحة لإكس على أش لإكس، والدالة الأصلية تاع أش فتحة لإكس على أش لإكس هي لوغاريتم القيمة المطلقة لأش لإكس، لوغاريتم القيمة المطلقة لأش لإكس. ونلاحظوا هنا باللي أسية إكس زائد 0.5 هي عبارة دوما موجبة. إذا هذه الدالة الأصلية تاعها هي لوغاريتم أسية إكس
زائد 0.5 من 0 إلى 2. بالطبع المرة الأولى نعوضو ب2، إذا نوجدو اللوغاريتم أسية 2 زائد 0.5. مرة ثانية نعوضو بصفر، عندنا اللوغاريتم 1.5 لأن أسية 0 هي 1. ونوجدو في الأخير اللوغاريتم أو مربع زائد 0.5 على 1.5 وحدة مساحة. وحدة مساحة، أنا نسينا بوحدة المساحة، بالطبع وحدة مساحة. وحدة مساحة. هذا إذا فيما يخص هذه الحالات الأربعة. إذا نخليكم تفهموا. ثم نقدروا نرجعوا إلى التمرين رقم 24. تمرين رقم 24 من الصفحة 186 من الكتاب المدرسي. نعتبر الدالة F المعرفة على المجال 0 زائد ما لا نهاية كما يلي: اف لإكس يساوي لوغاريتم إكس زائد لوغاريتم إكس لكل مربع، وسي اف تمثيلها البياني في معلم متعامد ومتجانس. الرسم تاع المنحنى تاع الدالة اف موجود أمامكم. أولا بين أن الدالة جي المعرفة على المجال 0 زائد ما لا نهاية بي جي لإكس يساوي إكس لوغاريتم إكس لكل مربع ناقص إكس لوغاريتم إكس زائد إكس دالة أصلية للدالة اف على المجال 0 زائد ما لا نهاية. كيفاه نبرهن بلي جي لإكس هي دالة أصلية للدالة اف؟ نحسبوا المشتقة تاع الدالة جي. من المفروض عندما نحسبوا المشتقة تاع الدالة جي نوجدوا اف لإكس. ثانيا ألفا عدد حقيقي أكبر تماما من الواحد. أحسب ألي ألفا المساحة للحيز المحدد بالمنحنى سي اف ومحور الفواصل. محور الفواصل هو المستقيم الذي معادلته إيغاك يساوي 0 والمستقيمين اللذين معادلتيهما أو معادلتاهما إكس يساوي 1 وإكس يساوي ألفا. ما ننساوش بلي الألفا أكبر تماما من الواحد. كنا قادرين باش نديرو ألفا أقل تماما من الواحد. ثالثا عين قيمة ألفا بحيث يكون ألي ألفا يساوي 2 ألفا ناقص 1. بحيث يكون ألي ألفا يساوي 2 ألفا ناقص 1. إذا السؤال الأول اللي هو سؤال بسيط: إثبات أن الدالة جي هي دالة أصلية للدالة اف على المجال 0 زائد ما لا نهاية. إذا من أجل كل إكس ينتمي إلى المجال 0 زائد ما لا نهاية جي في حال إكس يساوي مشتق إكس تلاميذ في كل مربع. بالطبع هو مشتق جدار، وبالطبع المشتق تاعو هو المشتق الأول في الثاني زائد المشتق الثاني في الأول. المشتق الأول هو 1 مضروب في الثاني معناها لوغاريتم إكس في كل مربع زائد الأول إكس في مشتق ثاني. حنا كنا تكلمنا على مشتق بمربع
مشتق بي مربع هو 2 يو فتحة في يو. مشتق بي مربع هو 2 يو فتحة في يو. وهنا اليو تاعنا هو لوغاريتم اكس. إذا 2 في يو فتحة معناها 1 على اكس في يو معناها لوغاريتم اكس. لوغاريتم اكس ناقص نفس الشيء هذا جملة مشتق الأول في الثاني. المشتق الأول هو 1 في الثاني هو لوغاريتم اكس زائد مشتق أو الأول في مشتق الثاني اللي هو 1 على اكس ثم مشتق اكس اللي هو 1. الآن نبسطو جي فتحة لإكس يساوي لوغاريتم إكس لكل مربع زائد إذا إكس يختزل مع إكس ويبقى لنا 2 لوغاريتم إكس ناقص لوغاريتم إكس. إكس يختزل مع إكس إذا ناقص 1 زائد 1. بالطبع واش يبقى عندنا؟ يبقى عندنا جي فتحة لإكس يساوي لوغاريتم إكس لكل مربع زائد 2 لوغاريتم إكس ناقص لوغاريتم إكس. إذا زائد لوغاريتم إكس ناقص 1 زائد 1 صفر وهو المطلوب. إذا ماذا نستنتج؟ إذا جي دالة أصلية للدالة اف على المجال صفر زائد ما لا نهاية. على المجال صفر زائد ما لا نهاية. ثانيا السؤال الثاني يقول ألفا عدد حقيقي أكبر تماما من الواحد. احسب آل ألفا مساحة الحيز المحدود بمنحنى السياف محور الفواصل والمستقيمين اللذين معادلتهما إكس يساوي 1 وإكس يساوي ألفا. إذا كان اعتبرنا هذا هو الألفا تاعنا بالطبع المساحة المطلوبة راح تكون هذه المساحة. هذه هي المساحة تاعنا. هذه هي المساحة تاعنا اللي حابين نحسب. إذا لهنا ماذا نلاحظ أن المنحنى كله فوق محور الفواصل في المجال 1 ألفا. إذا في المجال 1 ألفا عندنا الدالة جي الدالة اف ما بها معرفة ومستمرة معرفة ومستمرة وموجبة. إذا راح يصبح عندنا المساحة أ أو أ لألفا إن أردتم أ لألفا تساوي تكامل من 1 لألفا تاع اف اكس دي اكس تاع اف اكس دي اكس. و حنا نعرفوا الدالة الأصلية تاع الدالة اف اللي هي اكس لوغاريتم اكس لكل مربع ناقص اكس لوغاريتم اكس زائد اكس. إذا هي اكس لوغاريتم اكس زائد اكس من 1 إلى ألفا. إذا نوجدوا عندما نعوضوا الألفا نوجدوا ألفا لوغاريتم ألفا لكل مربع ناقص ألفا لوغاريتم ألفا زائد ألفا ناقص عندما نعوضوا بالواحد هذا صفر وهذا صفر وهذا 1 لأن لوغاريتم 1 يساوي صفر. إذا ناقص 1. واش طلب منا في السؤال الثالث؟ بالطبع وحدة مساحة. الآن السؤال الثالث عين قيمة ألفا بحيث يكون أ لألفا يساوي 2 ألفا ناقص 1 وحدة مساحة. أ لألفا إذا يساوي 2 ألفا ناقص 1 معناها أن ألفا لوغاريتم ألفا لكل مربع ناقص ألفا لوغاريتم ألفا زائد ألفا ناقص 1 يساوي 2 ألفا ناقص 1 يساوي 2 ألفا ناقص 1. واش اللي عندنا ألفا لوغاريتم ألفا لكل مربع ناقص ألفا لوغاريتم ألفا
نرجعوا كلشي لطرف واحد يبقى لنا ناقص ألفا ناقص واحد زائد واحد تروح ألفا ناقص 2 ألفا ناقص ألفا يساوي صفر. نخرجوا ألفا كعامل مشترك يبقى لنا لوغاريتم ألفا الكل مربع ناقص لوغاريتم ألفا ناقص واحد يساوي صفر. معناها إما ألفا يساوي صفر وهو مرفوض لأن ألفا أكبر تماما من الواحد، ألفا أكبر تماما من الواحد إذا ما نهزوش ألفا يساوي صفر. معناها لوغاريتم ألفا الكل مربع ناقص لوغاريتم ألفا ناقص واحد يساوي صفر. بوضع إيكغاك يساوي لوغاريتم ألفا واش يصبح عندنا؟ يصبح عندنا إيكغاك مربع ناقص إيكغاك ناقص واحد يساوي صفر. ناقص واحد يساوي صفر. بالطبع نحسبوا دالتا دالتا يساوي واحد زائد 4 معناها 5. إذا عندنا إيكغاك واحد يساوي واحد زائد جذر 5 على 2 وهذا مقبول. لماذا؟ لأنه أكبر من الواحد. وإيكغاك 2 يساوي واحد ناقص جذر 5 على 2 مرفوض لأنه أقل تماما من الواحد. ومنه ألفا يساوي واحد زائد جذر 5 على 2. بالطبع نقدروا نزيدوا سؤال هنا نقولوا اثبت السؤال الرابع اثبت أن المعادلة اف اكس تساوي صفر. المعادلة اف اكس تساوي صفر تقبل حلين في المجال صفر زائد ما لا نهاية. أحدهما هو واحد والآخر بيتا حيث بيتا محصور ما بين صفر فاصل 25 و صفر فاصل 5. صفر فاصل 25 و صفر فاصل 5. ثم هذا السؤال الألف. ثم لا أحسب مساحة الحيز المستوي المحلول بالمنحني سي والمستقيمات الثلاثة التي معادلاتها Y يساوي صفر، X يساوي بيتا، و X يساوي واحد، و X يساوي واحد. بمعنى أننا ماذا بنا نحسبوا هذه المساحة. هذه المساحة اللي حابين نحسبوا. هذا الوضع. هذا نخليكم السؤال هذا تخدموه نتوما ونعديو إلى تمرين آخر. نشوفوا التمرين. إذا نشوفوا التمرين اللي هو تمرين 98 من الصفحة 191. تمرين 98 من الصفحة 191. تمرين
98 من الصفحة 191. هذا هو التمرين. بالطبع عندكم في الكتاب المدرسي لو ترجعوا ليه. إذا التمرين رقم 98 من الصفحة 191 نعتبر دالة اف المعرفة على المجال ناقص من الصفر بإف لإكس يساوي 1 ناقص لوغاريتم إكس مربع على إكس. السؤال الأول أدرس تغيرات الدالة اف. السؤال الثاني أدرس وضعية المنحني سي اف الممثل للدالة اف بالنسبة للمستقيم الذي معادلته y تساوي 1. ثالثا بين أن المعادلة اف لإكس يساوي صفر تقبل حلا واحدا ألفا حيث ألفا محصور ما بين ناقص 1 وناقص 1 على 2. رابعا احسب أ لألفا مساحة الحيز المحدد بالمنحنى سي والمستقيمات التي معادلاتها y يساوي 1 x يساوي ناقص 1 و x يساوي ألفا. خامسا بين أن أ لألفا تساوي ألفا مربع على 4 ثم استنتج حصرا لأ لألفا ثم استنتج حصرا لأ لألفا. إذا الصفحة هي 191. تمرين 98 الصفحة 191 الجزء الأول. وبهذا القدر نكتفي وإلى اللقاء في الحصة المقبلة إن شاء الله.